أكرم الخلق ما لي من ألوذ به سيرك عند حلو للحديث الأميم ولن يضيق رسول الله جاهك بي إذا الكريم تجلى باسمي منتقم فإن من جودك الدنيا وضرتها ومن علوبك علم اللوح والكلام مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا نفسي لا تقنطي من زلة عظمت إن الكبائر في الحفران كاللمم لعل رحمة ربي حين يقصبك تأتي على حسب العصيان في القسم مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا ربي واجعل رجائي غير منعكس لديك واجعل في غير منقرب والطف بعبدك في دارين إنا له صبرا ما تدعوه الأقبال اسمه
ساري قد ختمت والحمد لله في بدء وفي ختم أبيات فرج به يا كربلاء يا واسع الكرم واحفظ فيها شيخنا يا واسع الكرم واشف فيها مرضانا للخلق كل ليلي